نريد نلحقك انت، مالي ومالي الخير يا احمق؟ تريد يقتلوك انت واخوك؟ اخوك راكب حصان شداد. حصان شداد؟ حمار شداد؟ حصان شداد؟ انزل يا صعلوك، انزل يا صعلوك عن حصان الملوك، انزل لشداد يهري لحمك بالصوت. تعودنا على الصوت يا شيبوك. كذلك البهايم، اما لا تطمع في ركوب الخيل وانت راعي، انزل. شيبوك، وليش انت يا اخي تسخر مني؟ لو تنطق الخيل لكانت تخبرك عني. الخيل خليها للفرسان، اما الرعيان ما لهم غير لقمة العيش وكاس الخمر و... والبنات. فكرتني والله بالبنات. نصيحة لك يا ابن امي، بعد عنهن، واذا كان ولا بد اختار لك راعية من مقامك. اريد اقول لك بعيد عن عبلة. ما لكم العبلة؟ لا شيء، حبيت نقول لك داري حبك، لأنك عندما تنظر إليها نار قلبك تبض من عينيك وأهلها حاسين بيك. وإذا أحس أنت أدرى باللي يجرى لك؟ اللي يجرى لي يزيدني حبا في عبلة. يا عبل، إن هواك قد جاوز المدى وأنا المعنى فيك من دون الورى. يا عبل، خيالك في عظامي وفي دمي، لما جرت روحي بجسمي قد جرى. لكن عبلة لا تحبك انت. ما ليش تحب؟ تحب تقول لها شعر، تدق لك الطبل وترقصك كيف القرد. والله لا أزول حتى أنول قلبها وأفوز بحبها. والله لو تقوم وتطول النجوم ما تبلغ مرامك. وليش ما أبلغ مرامي يا نحس يا وجه الغراب؟ قل لي ليش؟ اتركني وأنا أقول لك، اتركني وأنا أقول لك. تعال وأنا أقول لك. انظر وارقب. ها؟ تريد تقول لوني؟ عند اللي يعرفني لوني يشرفني، وعند من يجهل السيف ينصفني. الله يسامحك يا زبيبة يا أمي، أهديت إلي لونك وأهديت إلي المتاعب. لو كانت الناس تعرف إنها أولاد حواء وآدم، ما كان حدا يقول لحد يا أسود ويا أبيض ويا أصفر ويا أخضر. أمهاتنا ولدتنا أحرار وإحنا نقول سادة وعبيد. والله السيادة ما هي في بياض الوجه، السيادة في بياض القلب يوم ما تسود القلوب. السيد اللي يسود في ساحة الميدان يوم ما تغلى الروح ويفر كل شبان. والله ما يهدى قلبي ولا بالي حتى أساويهم في المنزل العالي. أدركنا يا شيبوب، فارس غريب دخل أرضنا يروي من ماءنا ويطرد مواشينا. وين هذا؟ هناك هناك. أنا رايح له أخلي أمه تبكي عليه. خليك يا عنتر خليك. حسبت راحك وين؟ أنا شيبوب حامي الحمى وصاحب العين. تكرم يا صاحب العين. العقني يا عنتر، العقني، العقني يا عنتر، العقني، العقني يا عنتر، العقني، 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 العقني يا عنتر. ارجع يا ولد عن اخي. انت تقول لي ارجع؟ مين انت يا راعي الغنم؟ انا عنتر ابن شداد. عنتر ابن زبيبة. Thank you.
وين سرقتهم يا شيبوب؟ هدول غنيمة حرب، أخذتهم بدراعي. أخرج يا شيبوب، أريد أكلم أمي. مالك حزين يا ولدي؟ قل لي ايش مزعلك؟ من يوم ما ولدتيني لليوم ما عرفتي ايش اللي مزعلني؟ ايش اللي قاهرني بين الرجال؟ قل لي يا ولدي وانا اساعدك وافديك بروحي. ايش اقول لك وانت سبب بلاي؟ ليش خلفتيني وانت عارفه ان ذريتك يعيش عبيد؟ ما كنت قادره يوم هذا تكتمي انفاسي ولا ترميني الوحوش؟ قطعت قلبي يا ولدي، يكفى يكفى. خبريني واصدقيني، انا ابن شداد ولا ابن زنا؟ خليني من دموعك، والله ان لم تخبريني لاقتل روح الساعه. انت اكثر ابن شداد ومن صلب شداد كما يعلم الله. يا ما قلت لك هذا الكلام وانت طفل صغير. وكيف اكون ولده ومن صلبه ويجعلني عبد ذليل بين الناس؟ خبريني، انت كنت زوجته ولا عشقته؟ انا يا ولدي كنت غنيمة حرب، اثروني بني عبد مع اخيك شيبوب، وشداد عطف علينا واخذنا من نصيب. فصرت ملك يمين، وملك اليمين اذا خلفت ولد تصبح حره واولادها احرار. والله ما كذبت عليك عندما اخبرتك انك ابن شداد. ابن شداد يعرف انه ابي، ولكن يمكرني لسواد لوني. والله لاجعله يرفع راسه بين العرب ويقول باعلى صوته انا شداد ابو عنتر. تخليه يعترف بيك بحد السيف، هذا ابوك يا مجنون. حاشاي ارفع عليه السيف لما كنت اعرف انه مولاي كنت اطيعه، لما عرفت انه ابي اطيعه واحبه. يهديك ويسعدك يا ولدي. هكذا نقطع الجاب بني تميم. اسمكم يا بني عبس يرعب العدو قبل سيوفكم ورماحكم. أريد سيف لي أنا. معك حقه؟ ادفع لك بعد المعركة. مليح، ارجع لي بعد ساعة. عد ويريد يتشبه بكباي فرسان. لكم الويل يا تميم، جاي الخيل يا تميم، نص الليل يا تميم، كيف السيل يا تميم. لكم الويل يا تميم، جاي الخيل يا تميم، نص الليل. ترجع لي منصور يا سيدي شداد. تشكر يا سمية. سيدي ليه عندك رجاء؟ نعم. عبدك اللئيم عنتر يحمل حليب الصباح لعبلة قبل ما يحملوا إلي. ما عبد السو، إذا عاد وخالف أدبيه اضربيه بالعصا. توحشني يا أبي، وانت يا أخي عمر. هذه التمايم تبعد عنكم الشر. كريمة يا عبلة. روحوا منصورين وارجعوا منصورين. يا ولد يا عنتر، احنا خارجين لحرب بني تميم، وانت اقعد في الحي احرس النساء والاطفال، لا تخلي امرأة تخرج من خيمتها، فهمت؟ انا مشتاق للحرب يا ابي. ما زلت تقول يا ابي؟ انا قبل كل شيء عبدك المطيع. اما ايش؟ ما قلت لك اقعد في الحي؟
العبيد لا تصلح للحرب. يا بني عبس، اخرجوا لبني تميم، سقوهم الويل واجعلوا نهارهم ليل، ولا تعودوا إلا بالغنائم والأسلاب. خذني معك لحرب بني تميم. قلت لك ارجع الحي، خليك مع العبيد. وين السيف اللي وعدتني بيه؟ هاهو سيفك البطار. هذا خشب، الحديد للفرسان، أما الخشب فللعبيد. شداد، مانع خروج النساء حتى من خيمة الخيمة. تريدين انت تروحي للعين؟ نعم، وامرتك تسبقني للعين. وانا لا اخالف امر مولاي. لاجل خاطري انا يا عنتر. وخاطري انا كمان يا عنتر. ولا خاطرك ولا خاطرها ولا خاطر الملكة بلقيس. وقفوا، الخروج ممنوع. وين رايحين؟ خليهم يا عنتر. سيدتي عبلة، هدول معي. تكرمي انت واللي معك. احنا طالعين للعين، تعال معنا شم النسيم الربيع. يا نسيم الربيع، احملك قبلة في الروحة والجاية على خدود عبلة. Thank you.
كان بيني وبينك شي قبل انا ما اهواك يا خي، ما كان بيني وبينك شي لا في البدي ولا في الحي، قلبي الوحد ومالي اليه هيكي وهيكي وهيكي وهيكي. الحق عليا ولا عليك لا تلوعني هيكي وهيكي، لا تحيرني هيكي وهيكي، هيكي وهيكي، هيكي وهيكي. ترجعلت وبيني وبينك قدام أهلي وناسي أهينك، أما يا روحي وضي عيوني قلبي وعقلي ملك ديك هيكي وهيكي وهيكي وهيكي. الحق عليا ولا عليك لا تلوعني هيكي وهيكي، لا تحيرني هيكي وهيكي، هيكي وهيكي، هيكي وهيكي. جايبي هالحليب هنا، قومي يا هند قومي. في الماء لما تنظري يقابلك وجه القمر، وعلى الأرض لما تخطري تهتز أغصان الشجر. أه يا شيطان، هاتي هاتي الحليب، هاتي الحليب، هاتي. ارجعي يا عنتر، هذه الأميرة بنت أميرنا زهير، خليها تشرب. هذا لعبلة، هاتي الحليب. قول في الشعر وأنا أعطيك الحليب. ما أقول الشعر حتى تأمرني يا عبلة. وتخالف قول بنت الأمير زهير أمير بني عبس؟ خليه يقول يا عبلة، إذني له وحياتك. كيف تأذن له؟ تأمره، ومادام هو عبد شداد فلا بد يكون عبد عبلة. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، لاقي تكبر يا عبلة. قل لهم الشعر يا عمتك كيدهم. قولي لعبدك يا عبلة، قولي لعبدك يا عبلة، لاقي تكبر يا عبلة. إن صنت عهد المودة ولا ما صنت؟ أحسنت يا عنتر، ما كنت أحسبك شاعر، ولا بد ما كافئك وابلغك مقصودك. ومتى يا مولاتي؟ الان الساعه ازوجك من خادمه خميسه. قولي لعبدك يا عبلة، لاقي تكبر يا عبلة، ولاقي تامر يا عبلة، خليه يحلب يا عبلة، خليه يشعر يا عبلة. يا اشرف، خذوا أنتم البنات والأسلاب وأعطوني رأس هذا العبد الأسود. النصوص أدركونا يا بوب، يا النصوص، يا أسود، يا أسطار. النصوص أدركونا يا بوب، بعد يا صدوق هذه ديار بني عبس، يا أسطار، يا أسطار. وقعت يا أسود. بعد يا صعلوك، هذه ديار بني عبس. يا عنتر ادركني يا عنتر. حسبتوها خالية وفيها عنتر.